القادة ديالهم اللي كانوا تيلبسوا السراول pattes d'éléphant، وتنعرفوهم اللي كانوا تيلبسوا ال taille basse، وتنعرفوهم اللي كانوا طالقين الشعر حتى لهنا رجالهم. رجعوا لليوتيوب وشوفوا رئيس الحكومة كيف كانت الشعورات ديالو في كليه العلوم واصله حتى لهنا. كيف تسمح لنفسك وتحرم على شباب اليوم؟ وتجي لان صحفية حامله الكاميرا لابسه تيشيرت تقول لها حكا معريه الدرعان، لانها تتقاتل باش تصور رزقها ورزق عائلتها. غير ديك l'appareil اللي هزه قد هذه اللي هز الاخ دابا، وتصوروا المراة او شابه هي اللي هزه ما فيها حتى 40 كيلو، الا حسبتيها هي وديك الكاميرا غتلقاهم متساويين، وتتجري ويخوفها ويرعبها، ولكن في نفس الوقت تعطوا نفوسهم الحق في ان ياتوا ما يريدون. ها الفضائح ديالهم بدأت تخرج، ها الله تبارك وتعالى فضح الأفعال ديالهم. لذلك هذا المشروع اللي باغي يردنا للوراء واللي مع كامل الأسف كنا تنعتقد أن رغبة المغاربة في التغيير وهي حق مشروع.